Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. ازيكم يا حلوين، يا رب تكونوا كويسين في الكوارنتين. انا كونا زيس كونا نيفرلاند. فاكرين يا حلوين عروسة هيكوب احنا عملناها وهي من هاو تو ترين دراجون؟ وهي دي انا خلصتها. استخدمنا خيط عشان شعره، استخدمنا صندوق عشان رقبته طبعا، واستخدمنا نيل بولش عشان جسمه، وتوث بيك عشان طبعا فينجرز طبعا، وحطيتهم جوه عشان هي تتحرك، جسمه يتحرك for the joints. joints. احنا بقى النهارده يا جماعه مفيش crafts. ليه؟ عشان النهارده في ديبيت ما بيني انا ومامي. ليه ده؟ عشان هيكوب برضو. هيكوب بقى ما بين what kind of a debate is it I wonder. هيكوب انا ما فكرش قوي يعني ان هو اخليه يتجوز استرد. هما اتجوزوا اصلا يعني، هما في لاف ستوري ما بينهم. And this is Hiccup and Astrid. انا بفكر ان هيكوب يتجوز إلسا دي من فروزن 2. شوفوا الفيلم ده هيعجبكم اكيد شفتوه. انا شايفة ان استرد كانت رود شوية في الفيلم الاول اللي هو في 2010. هي او كان الفيلم بيقول ان هما ما كانوش بيحبوا الدراجونز. انا هعمل سبويلينج شوية بس اقول لكم السين ده. هو بقى هما كانوا ما بيحبوش الدراجونز عشان هما كانوا بيقتلوا فيهم، بس هما تحسنوا عندهم. فهيكوب بقى كسب في المسابقة، فأسترد بقى خسرت وكانت متنرفزة شوية. بس هي was she jealous؟ هي المفروض كانت تبقى مبسوطة عشان هو كسب، وهي ممكن تكسب مرة بس ما فيش كده عندهم. وكمان أسترد يعني كانت رود. Why do you think Elsa's better؟ يعني هي بريف، هي نايس، هي انقذت أرندل من المية اللي كانت هتغرقهم. و أسترد يعني هي تشبيه السن عشان يعني لونها أزرق وشعرها أصفر وبتحب الأزرق أظن. فأنا بفكر إن إلسا تتجوز هيكوب. Why would you want to break them up? Obviously they are in love as you can see. Why would you do that? يعني أنا شايفة إن إلسا أحلى. Can you show them the pictures you drew? اوكي هوريك صورتي. انا طبعا بحب الرسم جدا. تادا، this is Hiccup. بيعمل ضفيرة لإلسا and و إلسا. إلسا not Astrid. و then they have to understand that you made that up. و دي هما، هي إلسا حامل طبعا. Regardless how good the pictures are, but I'm totally against that. Totally. We dancing. We hugging romance. هم دول الرسمات اللي انا وريتها لكم. احنا هنشوف الاوبينيون بتاع مامي، و بليز قولوا down there comments تشوفوا يا أسترد أحسن يا إلسا، بس هما يشبهوا بعض. وإحنا خلصنا الفيديو فور تدي. شكرا جدا يا جماعة إن انتوا شفتوا الفيديو. Please subscribe و like و bye. Have a nice day. Kuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free